بسم الله. بتعرف شو؟ شو؟ من ريحتهم مبين معلم. هي ما بدها معلمية، منحط البيض على البندورة. قال معلمية قال. شو هي شغلة سهلة؟ بهيك أكلات بتبين المعلمية. اوه جزمز. كأنه رحت على محل بعيد. مو بعيد كتير.